شوف الحمد لله، هو شوف ماشي كي عاد وليد اختي وانا مانيش نزكي فيه ولا دوكا مات ربي يرحمه ان شاء الله راه عند مولاه، واللي خدمها ان شاء الله يخدم الخير يلقى الخير ان شاء الله. mais ياسين الحمد لله تكرم شحال من مرة في المساجد، كان يحفظ القران وكرموه، الباك تاعو جابوه ب mention 15، الحمد لله متفوق، يقرا سنة ثانية في الجامعة. انا صدقوني هدرت معاه deuxième jour تاع العيد، قلت له يا ياسين ما خطينا من المشاكل، قال لي والله يا خال غير انا نروحوا ن défouler ونقصروا شوية ونعاودوا نولوا. قال لي هذا ما كان، mais الله غالب كما يقولوا ما اغنى حذر من قادر يا خويا، وان شاء الله ربي يرحمه. هذا واش نقدروا نقولوا دوكا، وان شاء الله دوكا نشوفوا كيفاش ربي يرحمه يا خويا، وبارك الله فيكم يعطيكم الصحة.